وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. رئيس الحفلة المؤقر وحكماؤنا الأجلة وأساتذتنا الكرام وإخواني في الدين، إني أريد أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة، فموضوعي في هذه الحفلة المباركة بر الوالدين. أيها الإخوة، إن للوالدين مقاما وشأنا يعجز الإنسان عن إدراكه، مهما جهد القلم في إحصاء فضلهما فإنه يبقى قاصرا عن بيان جلالهما وحقهما على الأولاد. ولهذا اعتبر الإسلام إطاعتهما عملا جليلا استوجب عليه الشكر وأوجب لهما حقوقا على الأولاد. إن بر الوالدين واجب، وإن عقوقهما من أكبر الكبائر وأعظم الذنوب. إن بر الوالدين من آكد الحقوق وأعظم الواجبات، وطاعتهما من أفضل القرب والطاعات. قال الله تبارك وتعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. أيها الإخوة، إن الله سبحانه وتعالى قد بين فضائل كثيرة لبر الوالدين، منها: الأول اقتران توحيد الله بالإحسان إلى الوالدين، وقال الله تعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. ففي هذه الآية أولا يأمر الله بعبادته وحده، ثم يقترن التوحيد ببر الوالدين فيأمر الله تعالى بالإحسان إليهما. الثاني قبول الأعمال الصالحة وتكفير السيئات، ودليل ذلك قوله تعالى واصفا ومثنيا على عباده المؤمنين: حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. الثالث الوصية ببر الوالدين والتحذير من عقوقهما. إن الله عز وجل قد جعل للوالدين حق البر واللطف والرعاية والرحمة وحرم عقوقهما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله حرم عليكم عقوق الأمهات. وقال في موضع آخر: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: الإشراك بالله وعقوق الوالدين. الرابع بر الوالدين مقدم على نوافل العبادات. يجب على كل مسلم أن يعلم أنه إذا تعارض بر الوالدين مع تطوع من صلاة أو صدقة أو حج أو جهاد في سبيل الله أو غير ذلك من أنواع التطوع فإنه يجب أن يقدم بر الوالدين على كل ذلك، كما بين رسول الله صلى الله عليه وسلم عن عبد الله عمر بن العاص رضي الله عنهما قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فاستأذنه في الجهاد فقال: أحي والداك؟ قال: نعم. قال: ففيهما فجاهد. فعلى كل ولد أن يكرمهما ويوقرهما ويتواضع لهما ويحسن الأدب معهما ويلين في الكتاب ويتلطف في الحديث. أخيرا أدعو الله أن يوفقنا جميعا أن نحسن إلى الوالدين ونبرهما ويدخلنا الجنة ببرهما، آمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب